أعلن وزير المالية الجزائري على انطلاق منحة سفر المقدرة ب 750 يورو رسميا خلال 15 يوم، وسيتم الدفع عبر المكاتب الصرف التي تم إنشاؤها خصيصا لهذا الغرض في المطارات والموانئ والمراكز الحدودية. 750 يورو كان نحسبوها بالدينار الجزائري طيح لك واحد 11 مليون بسعر الصرف تاع السكوار، طيح لك 11 مليون، تربح فيها واحد 9 ملايين 10 ملايين، حاجة مليحة. اللي حب يسافر ولا تساعدو، خاصة زوار بيت الله الحرام ولا اللي يروحوا لتونس كاين في المراكز الحدودية، ولا أيضا اللي يروحوا لأوروبا، خاصة وأن سعر الأورو في السوق السوداء كما على بالكم مرتفع بزاف، راهو 2,550,000 هكاك. تما بهاد المنحة راح تقدر توازن في الرحلة تاعك إن شاء الله. وأخيرا ندعوكم للاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا للاستمرار في نشر كل ما هو جديد.